فالحب بات معلنا، ما كل ما أخفته العين محزنا. من قال فؤادي ظالما، كن في غرامها إيمان. خذ من يدي خواتما واجعل رحيقي مسكنا. رفقة وسهر وشموع، شوق وضحك ودموع، بعد وعد من جوع، هيك العمر بيمر. نتلاقى كل شوي بعد من القلب بالفيق، تعب الهوى يا خطي وبعده ببير السر. جمعنا بالصدفة وعينينا مختلفة، نسرق بعد نتفي تبكرة نتذكر. ذكرى الأمس من حن تيبوح الهمس، والليل بندهل الشمس بيحكي لها أسرار. لما تضيع هالعمر والسنين لوعها الهجر، لون الصفا ده بنكسر وفرح الوام محتار. حرر هواك بات معلنا، ما كل ما أخفته العين محزنا. من قال فؤادي ظالما، كن في غرامها إيما. خذ من يدي خواتما واجعل رحيقي مسكنا. عمي محجوب والله. لك شو بك يا زلمه؟ معقول هيك بتمر العطله كلها؟ لك لا بتحكي معي ولا بتخليني اشوفك، وتاركني هيك عم احلم صوفي؟ لك وينك؟ لك صرت شوفها قدامي لمغمض عيوني بالبيت؟ لك مثل ما علمتني؟ ايه مثل ما عم حاكيك. بعدين تعال هون، شو صار بالفيزيا تبع السفر تبع على كندا؟ ها؟ مو اساس باليومين ثلاثه بتطلع كاني؟ يا سيدي بتعرف شو خطر لي؟ خطر لي انه الفرع تبع المحل هنيك بكندا بسميه محجوب للفشاشي. حلو ما؟ لك بس هذا شلون بدنا نترجمه على الانجليزي؟ لك ليش حتى ترجمه على الانجليزي؟ خليه بالعربي احلى. لك شو بك يا زلمه؟ احكي لك كلمه. بصراحه محجوب؟ اي يعني والله ما بعرف شو بدي اقول لك. لك قول يا زلمه يا حاجي بقى تقتئ مثل الخروف. اخي صوفي سافرت. لك تسافر شو بدي فيها؟ شو سافرت لوين؟ يعني بصراحه هي سافرت على كندا ونصبت علي كمان، اخذت كل المصاري وراحت. ومن يومين نزلت لعندي على السفارة لأسأل عنها، عم خبروني ناصبة على شي خمس شباب وأنا السادس. لك ليش أنت شو دخلك؟ ما هي بتحبني إلي. معلش محجوب، يعني بدي أقول لك شغلة بس ما تزعل مني. صوفي من الأول ما حبتك لإلك، أنت أبداً ما خرط مشطة، والله حبتني لإلي، هي قالت لي. يعني كنت عم تضحك علي ولا فيسبوك؟ ماشي يا فيسبوك، أنا بورجيك هاي شواربي. مو ليكون في شوارب خلقتك بالأول؟ بكرة بتشوف، إلا ما يطلعوا. ولك حبيبي محجوب انت ليش تزعل من الصراحة؟ صوفي حبتني لإلي وما حبتك لإلك، خلاص. بعدين على فكرة يعني حتى لو طلع لك شوارب رح تضل لك ولد انت، بخاطرك حبيبي. أنا بورجيك. يعني جاي جاي جاي
اهلين ابو راما. صباح الخير. صباح الخيرات. الاستاذ مدير مكتبه؟ اي نعم مكتبه. ابني مالوب داني يشتري له سيارة. والله نسيت الرقم، والله نسيت الرقم. الله يعطيك ضربة على وجهك. ليه صباح الخير؟ انا عم بحكي لك همي. اكيد جاي لعندي مشان ترجع راما، ما هيك؟ لا والله مع الاسف يا استاذ. الحقيقة انا جاي اعزمكم على خطبة راما. تفضل هي ألف مبروك إن شاء الله. حرام يا أبو راما حرام، كنتوا استنوا لتخلص البنت البكالوريا لساتها صغيرة، حرام عليكم حرام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقابل الشاعر بين قسوة السجان وصبر البطل بهدف إبراز تصميمها البطولي. يا زاد، بما انك مصحصح اليوم قوم احكي لي لشوف شو كنت عم بقول. استاذ انت عم تحكي انه في يعني في سجن وفي مسجونه وفي سجان. حلو. والابيات عم تقول عن قصه انه يعني هي مين هي؟ هي السجانه وهذا المسجون. كل ما كان في ضرب بالسجن كل ما احلى الحب بصير يعني. ما شاء الله عنك. سقفوا له الاستاذ يزن. بس ركز بالدرس منيح. أهلين أستاذ عماد. قياس أمرك جلوس. أكيد كلكم عم تتسألوا شو هذا الكيس. هذا الكيس هو كروت لخطبة زميلتكم راما. أستاذ يزن بما أنك اليوم مجتهد وموزع الكروت على رفقاتك. حس حالي بتعاد حفلات الأساس. يلا بلا علاك. يلا تعال يا زار. كذا زار البنات هو بس مش تعرف ليش الشباب ليش بالزوتي ليش هاي تريز. هات لشوف سمعنا شو كاتب له. خلص شو بدك بالقصة أنت؟ لك سمعنا يا أخي، خلينا نعطيك رأينا، رأينا بفيدك. لك إيه بلكي يعني كاتب شيء مو حلو. لك يا اخي حلو حلو، خلصوني بقى قوم وامشوا، رح تطلع المخلوقه من الجامعه. اخي خلص قوم قوم، خلينا نسمع هذا المتنبي شو كاتب. شو قصدك عم تمسخر يعني؟ لا خلاص يا زلمه لا تيس يا زنبع، دير بالك على المحل ولا راجع. زنبع زنبع يلا قوم قوم. هو هيك اسمه زنبع. شريف بسم الله الرحمن الرحيم. من وين طلعت انت؟ من هون. شو بدك خير؟ تعال بدي لك قصيده كتبت لك اياها تاخذ العقل حلوه كتير. طيب يلا. حبك دمر قلبي من الاعماق ودمر امي. لك يخرب بيتك شو اجدك، يخرب بيتك. اسمع اسمع شو عم يحكي. واقسم واقسم ان لم تحبيني سأقتلك. حبك سرق قلبي وأقسم إن لم تحبيني سأهشمك وسأهشم العالم. لحظة لحظة لحظة، شو حلوة ما؟ هلا أنا شايفة كتير أغبياء بحياتي، بس على شاكلتك لسه عيني ما رأيت. لا فتنا بالغلط شيري، لا تتغالصي وضبي لسانك. ها ماشي ما رح أتغالص ورح ضب لساني، بس قسما بالله العظيم إذا بشوفك مرة تانية هون نجيب لك الشرطة. لعنى شو قصتها مع الشرطة هاي؟ شو عاملة معهم عقد؟ لك سأهشمك. لك طارق في حدا براسه عقل بيقول لحبيبته سأهشمك. لك بهيم هذا بهيم. طارق هدي بالنا على حب الأولية. خلاص أمرك. شبوع أنا الملي. شو تشربوا؟ متي. جيب ثلاث دروبة متي. أمر معلي. أساس عندك كابتشينو أنت. اخي انا عندي ديوان لنزار قباني، خده واسرق لك شي قصيده منه، بس كون مو معروفه. ها مو تفضحنا وبركي عرفت. لك يا اخي حطه حط. شكرا ابو الزنابع. اخي مو مهم، تعرف مو مهم اللي كاتب القصيده، يعني مهم فحوى القصيده. فحوى قلت لي. يا حبيبي انت شو بيقربك على يا سيد زنبع؟ انا ملي في تحت كرتونه الدخان.
علبة المتة زيحة في تحتها ديوان نزار قباني نط جيبه. ايوه اضربوا. تعلم تعلم شوف. لا قوي بلا ايه هدوك هيك لك شو عملت؟ بس كمشلي عصايت من الصاحب شو كيف؟ كيف يا دول؟ انت يا مجنون؟ ليك قديت مجوار هون الله أكثر من مصطبة تبع بالسيمي. لك طاولة بلياردو هاي؟ لك ليك الطابع قديش كبيرة؟ شرفي انك مجنون. لك قوم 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 خلي لحاح لك يا سلام. لك يا الله في واحد أجدب مثله بالحياة. بطن شو؟ بكرة خطبة راما، مين بده يروح معي؟ لك أنا بدي روح أول واحد. وأنت لؤي؟ لا أنا ما رح روح، خلص سلمولي عليها. بس ليش ما بدك تروح؟ يعني شو في؟ شباب ما بتعرفوا إنه أبي ما صار له فترة متوفي؟ يلا خلونا نكمل. يلا خلونا نكمل. إيه خل. شو قررتي تلبسي على الخطبة؟ جابالي ما روح. لا عيب، البنت رفيقتنا. بعدين أنت قلتي لي إنه تعرفت عليه بعيد ميلادي. بتعرفي شو؟ لما قال لي أيمن إنه أبوه مسؤول كبير ما عرفت كيف طبقته. إيه لا أولو بزمتك، والله البنت ظريفة. بعدين بكرة بدك تروحي غصبا عنك. بالله شو؟ بالله شو؟ إيه بشوف شو بصير معي. يلا سلام. بتشل انت ويا شقتهم. يا الله يا رما فستانك شو حلو طالع بتجنني. بتعرفي ما له اخ الفستان شكلي شو طمنا كيف طالع العروس بعد العيب عم تلبس. ايه قولي لك كيف طالع العروس. يعني فستانه مو كتير حلو. سمينه ولا نحيفه؟ شرشوحه طالعه شرشوحه. ضبطي شعراتي؟ تقبريني طالعين بيفلجوا. ما تكذبوا علي كثير حلوين. ليش بدنا نكذب لك بجننوا. يلا خلينا يلا بستاني. عن جد مثل ما قريت خلينا فستانك بيعقل. عن جد؟ بيفلج بيفلج. شكرا. وانت كمان فستانك طالع بيطير العقل. لكن عيوني مبروك يا ماما.
بابايا. شكرا بس عليك. يلا حبيباتي خلونا نرقص. حركبي الطنبور بارارام بارارام والطنبور باو باو باو. حركبي الطنبور بارارام. تركب الطنبو ان شاء الله بيركبك طنبو يفعسك تحته ما يقيمك الا ميت. قول امين ولا بعيد الشراء لا ليه لا شو منين عم تجيب الطومه؟ ليكون عم تسوق من الغله وتشتري ولا الله يسامحك يا بي انت عم تعطيني اجرتي على دوس بارع. وين رايح؟ مقصوف الرقبه. حلو يا ريفا. لك يحلى وبرك عامل لك وين رايح ولا؟ على كتب كتاب رفيقتي يا بي. بس بعرف كتب كتاب للرجال مو للنسوان اللي مثلك بالطنطه. غيروها هالمرة. غيروها روحك روحك ان شاء الله. اف يا شو هاد؟ ما علينا. ان شاء الله بتقدرني يا محجوب على هالشخصية. والله أحلى من هيفا وهبي. عركبي الطنبور بارارابا. لك بدي اسمع الشخبة بدي اسمع الشخبة بدي اسمع الشخبة بحلف طرق بالثلاثة سعيماً الجواز. وقدم لك حالي وقلبي الغالي وشو عبالي أنا حبيبك أنا أنا بدي افرح يا ناس بدي بعيني هدوء بدي بحضر الأحساس ارسم على الشمس قلوب إن شاء الله توفق فيكي إن شاء الله وعمري أعطيكي يا الله باسمي سميكي إن شاء الله إن شاء الله توفق فيكي إن شاء الله وعمري أعطيكي يا الله باسمي سميكي. يا الله يخبرك شعر بابي رؤوف انفوتي وقسمي لكأني حفانة شوي أنا مو بني رؤوف ما بشي موبايل ولا شي مو لا هاي انتي انتي لازم تبلون شو يعني هلا ومرات ولا لا؟ أنا جاي أقدم كل سنيني أنا بدي أكتر من حبيني بدي بإيديكي وبعينيكي موت عليكي أرجع أخلق أنا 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 جاي أقدم كل سنيني صادق انك تحكي مع حدا من نفس الفئة؟ ليش؟ لا يعني بس لو شافك اليوم كان طار عقلك تقبريني تقبريني ما قلبتك تجنني طيب شو بدي اعمل هلا؟ روح ولا ما روح؟ بس خايف شوف حسن والله مالي عين شوفها وإذا اجت مشكلة كبيرة بس لازم روح كمان رامى رفيقتي وما حلوة ما أحضر خطبتها خلص رح روح إيه رح روح وأعمل حالي مو شايفة كل حبيبي مشان يزيد العدد على السريع والله انت حاسبها مضبوط يا اكرم الله يجعل تمام على خير امين يا رب نبعته لاكرم وحده بدها تفوز اقول امين الله لا يقدر حرام والله لا طرطل الزلمه يا حرام انا نورت غيرك انا طرطت وخلصت يا حبيبي انا بدي املص مثل الزيبق
مساء الخير معلم. اهلين شوقي، شلونك؟ شو خلصت من الباب؟ خلاص شو خلصت؟ الله وكيلك المخلوقه بين الطلقه والطلقه خمس دقائق وكل الله. بدنا نغيرها مي. الله يخليك، انا عنده ضيوف ولازم نروح يعني نعمل لهم قهوه. الله يخليك. خلى الضيوف يستحملوا بدون قهوه، بس المولود القادم ما بيستحمل جنين. ها جنين ملا. هلا برجع لك يا، بس تقوم بالسلامه. يلا لا تعال شو تقوم بالسلامه. التوام توام انا سوانيس بدك. ما مرقت. وانت شو مشانك يعني هيك بدنا نقعد نستحمل العالم كرمالك يعني؟ اطلعي بوس ايدك بقى، حرام عليكي. لا لا ما انا بعلمك. قوم شو بدك؟ لا طارق، عشان الله فهمني.
أنا مالي مصدقة إمتى متجوز. بحياتي خبرهم. طيب أنا شو بدي أقول لأهلي؟ يعني معقول أقول لهم إني بدي أتجوز مرة؟ إيه كمل، ليش وقفت؟ ما بعرف. ما بتعرف. بكل الأحوال ما حدا في يجبرك على شيء، أنت حر. باي. زينة أنا مو قصدي. باي. افتحي لي. تفضل. كيف ما بتضيع بأساميهم، كيف ما بتغلبك فيهم، كيف إلك شلال يومهم بادي حكيمهم. كيف ما بتضيع بأساميهم، كيف ما بتغلبك فيهم، كيف إلك شلال يومهم. حصة؟ أنا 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 بحبك. صلت فترة صفنان ومخك مهون بنوب. لا لا أخي ما في شي. كذاب، والله أنت باين عليك أنك عشقان. والله ما أدرى أنك عشقان لأشرب من دمك. بعدين أنت عندك بكالوريا هاي السنة، خدها بعدين اعمل يلي بدك يا ولا تضوجني. شو عشقان؟ الله يطعمني أدرى أنك عشقان، غير مشناتك مالي معلق. ليك هدول بنات ما بيجوا إلا بالرص، فهمان؟ فهمان أخي فهمان. شو عم تكتب؟ لا هي وظيفة للأنسة بالمدرسة أخي. الله ينجحها. مساء الخير بابا. أهلين بابا، مساء الورد. شو شافك اجيت من السهرة وفتت دغري على غرفتك؟ وكأنك مالك ناوي تكمل السهرة معي اليوم. لا بابا مو هيك القصد ابدا، بس انا جاي تعبان وعن جد بدي نام. طيب بابا تصبح على خير. وانت من اهله بابا. أنا طالع على صفتكم شي. بدك حبو جعرات؟ لا يعني أدي أنت جايبون هدول؟ مرحبا شباب. مالي يا زوني؟ شلونك علوقة؟ منيح. كيف دراستك حبيبي؟ ماشي الحال. شبك شو خلص لا أخي لا تدخل كل ما تشوفني بتحكي يعني. لك يا أصفو لعمرك شو استفزازي، روح مشي ولا روح رامي تعا. يلا جاي معك. باي شباب. شو شبك أبطري؟ مرحبا. مرحبا. وينك مبارح ما جيت على الخطبة؟ تركني يا زلمة تركني. لا خير شباب. شي متضايق بس شوي. من شو احكي لي فضفض فضفض. والله ما بعرف شو بدي اقول لك يا زلمة. هلا اذا قلت لك ما بجيب سيرة لحدا. لك كبير ماله قرار احكي. يعني بيناتنا؟ لك طبعا بيناتنا. طب روح بنحكي يعني. بباري
الساعة حبيب؟ ما معي ساعة، ما معي ساعة. شو بتعرف الساعة؟ أخي بعلق إيه، بحط هيك إصبعتي بشوف ظل الشمس بعرف الساعة. اشتقت لك. طب حاولي انزلي. وين عم تطلع أنت؟ الساعة. إن شاء الله بتجي ساعتك إلهي، روح لعني لعما كل مرة بيطلع لي هذا ما أغلظه. راحت إلهي بأنا على حظي. شربي مي معي. يسلم ايدك. شكرا. ولو شو الاخبار بشكل عام؟ كل شيء تمام الحمد لله. وانت؟ الحمد لله ماشي الحال. استاذ حسان عمل شيء؟ لا سلامتك. فظيعين بهالمدرسه، ما بفوت حدا الا وبيسالني اذا بدي شيء وانا ما بدي شيء. يعني شو بده يكون بدي؟ أستاذ ممكن أحكي معك بموضوع؟ تفضل. من بعد إذن الأنسة معايا ممكن نكون لحالنا؟ إيه طبعاً أكيد فينكم. أصلاً أنا عندي حصة لازم نروح. يلا باي. باي. أستاذ يعني والله ما بعرف شو بدي أقول لك. فيني أخذ رأيك بموضوع صغير؟ لا الله يسامحك شو عذبتني. بس لا أنا من أول ما قال لي طارق عن الموضوع أنا بلشت حبك. بس ما بعرف أنا فكرت شوي لقيت إنه هاي العلاقة صعبة يعني ما راح تزبط لأنه أنت من طبقة وأنا من طبقة. بس بصراحة ما بنكر إنه قلبي عن جد خان عقلي. أنا عن جد بحبك، عن جد بحبك حسنة. كلامك بجنني. أنت بتجنني. رميت عليك. وأنا كمان. طيب يلا خلينا ننزل. حسنة. عمرها 35 سنة؟ اي والله يا استاذ. فهمت عليك. وانت هلا جاي لعندي مشان تفهم مني اذا انت غلطان ولا لا. مشان الله قل لي استاذ. هلا ما في شك انت غلطان. لانه العلاقة من الاساس غلط. طارق انت طالب بكالوريا وعم تقول لي انه هي عمرها 35 سنة. طيب شو عامل استاذ؟ انساها. وأنا برأيي هذا أحسن حل. بس أنا كثير بحبها. هلأ شيء طبيعي إنك تحبها لأنه بهذا العمر بعمر المراهقة وقت واحد يتعلق بهيك وحدة رح يحس حاله هيك فجأة إنه صار رجال وفي من يحبه يدير باله عليه. بس هذا الشيء غلط طارق. أنا ما عم بقول لك إنه ما تحب، بالعكس تماما. أنت شاب ولازم تعيش أيامك يوم بيوم وتعمل أي علاقة إلا هذا النوع من العلاقة لأنه من أساسه رح يكون غلط. ما تفهمني؟ حاول تنساها. ألو؟ أهلين معلم. لا معلم أنا ما بطلت، بكرة جاي على الشغل. ماشي الموبايل على عيني. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله.
حرقت ولا لا؟ امرأة حرقت. شكلها لساتها زعلانة. شو بدك؟ بدي اياكي. بس انا ما بدي حدا. بس انا بحبك. ما رح ارد على حدا. انت شو؟ شو بدك؟ بدي تقلي لي بحبك. تمام. استناني شوي. حبيبي علاء ما دخلوا، حسنا هي اللي بلشت. العبا بنقول على السريع يلا. سيدي شو دخلنا؟ الله يوفق لنسفي. امين. فكر العب السكت. مخطط لك ابو 12:30. قلت لك تلعب؟ بلعب. مرحبا شيري. لا اله الا الله. وبعدين معك؟ لك روقي شوي بحياة امك. اسمعي كاتب لك قصيدة بتجنن كتير. اسمعي، اتحدى من إلى عينيك يا سيدتي قد سبقوني، يحملون الشمس في راحاتهم وعقود الياسمين. أتحدى كل من عاشقتهم من مجانين وأطفال ومفقودين ومجروحين. لك يخرب بيتك شو بعيد، لك ما لا غير هالقصيدة هاي مشهورة هاي. أتحداك أنا أن تجدي وطنا مثل عيوني. برافو، كتير حلوة. أنت مؤلفة؟ ايه بسهر انا كل يوم. كنت يعني صار لي شي يومين ثلاثه من الساعه 6 المساء للوحده 2 بالليل بفكر فيها وعم بكتب لك اياهم. حلوه ما؟ لك يخرب بيتك شو كذاب، لا ما بعيونك شو قليل ادب وقح، جايب لي قصيده لنزار قباني وعم تقلي تاليفك؟ فعلا انك ما بتفهم. عم شلون عرفت؟ معقول هي لنزار؟ ابو الحروف اطلع اطلع، ما حاضربك اطلع. لك انا شو دخلني يا ابو اليزول؟ اذا انت نقيت اشهر قصيده بالعالم ومغنيها كاظم الساهر كمان، لك شو معك انت؟ تشمي كمان والله تشمي. العين من عين راما. خليهم على حسابي. ما بصير. احكي ان شاء الله. والله قدريت انه انسى لقطار العقل تبعي. لك تقمشني هالضحكه، انا محسوبك انا كمان ارمل. لك دخيلك انا. تسلم ابو محجوب. قول لك على حب الخليل لا تنادي لي ابو محجوب، نادي لي عزات. تسلم عزات. لك دخيلك كستلك. لك دخيلك. لك دخيلك. اتنقل اتنقل يا غزال، اتنقل اتنقل. يسلمني هالطول. الله يجعلك من حظي ونصيبي. آمين يا رب.
تفضل هي الطبشوره لإلك. خليها معك. شكرا كثير. أهلين سعيدة. أهلين. بالإذن. يلا نايس تو ميت يو. أهلين. بيس مان. أهلين أهلين أهلين. والله وأنا بالإذن كمان شرفت بمعرفتك. لوي. هذا كرتي. في كل أرقامي. أمتى ما بدك تصل فيني. معك موبايل؟ ايه معي موبايل. اعطيني رقمك. 0955. ولك وينه؟ دق له على الموبايل. لك انا على شو عم دق له انا؟ قفل الموبايل ولا فندي. لك روح لحالك. لك عاجبك هذا الاهمال دراسته وشغله؟ طول بالك. لك على شو مطول بالي؟ مع السلامة. ماما وحياة الله حرام عليكم طارق. لك شو مفكرينه جبل يعني؟ ويله دراسته ويله شغله. لك ارحموه بقى ارحموه. لك يا بنتي انا مو طالع بايدي شيء. طالع بايدنا كلياتنا. فيني انا اشتغل وساعده بالمصروف. شو بدك تشتغلي؟ والله ما بعرف. فيني اشتغل اي شيء، سكرتيرة، لفاية، بطيخة، ما بعرف. ايوه مشان اذا عرف خطيبك يقوم القيامة علينا. لكن حليها انت مع البابا وخليه يساعده بقصة المدرسة. لك حرام عليكم طارق بكالوريا، ما بتعرفوا شو يعني بكالوريا؟ حرر هواك فالحب بات معلنا، ما كل ما أخفته العين محزنا، من قال فؤاد ظالما كن في غرامها واجعل رحيقي مسكنا. رفقة وسهر وشموع، شوق وضحك ودموع، بعد وعد بنجوع، هيك العمر بيمر. نتلاقى كل شوي بعتم القلب بالفي، تعب الهوى يخطي وبعد ببير السر. جمعنا بالصدفة وعينينا مختلفة، نسرق بعد ندفي تا بكرة نتذكر أيام عشنا، حكاية كتبناها كل كلمة لناها ما حد مختير. رفقة وسهر وشموع، ذكرى الأمس من حنتي بوح الهمس، والليل بندهل الشمس بحكي لها أسرار. لما تضيع هالعمر والسنين لو عهالهجر، لون الصفا ده بنكسر وفرح الوا محتار. رفقة وسهر وشموع.